السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. هل شعرت يوما بالإرهاق دون سبب واضح أو فقدت قدرتك على التركيز رغم أنك تنام جيدا وتتبع نظاما صحيا؟ قد تكون المشكلة في عادات بسيطة تمارسها كل يوم دون أن تدرك مدى خطورتها. في هذا الفيديو سأستعرض معكم 5 عادات يومية خطيرة، وأنصحك أن تشاهد الفيديو حتى النهاية، لأن العادة رقم 5 هي الأكثر انتشارا، وقد تكون تمارسها الآن دون أن تدري. أولاً، استخدام الهاتف فور الاستيقاظ من النوم. عندما تمسك هاتفك مباشرة بعد الاستيقاظ، تغرق دماغك بكم هائل من المعلومات والضوء الأزرق، مما يؤدي إلى اضطراب في هرمونات الجسم وزيادة في مستويات التوتر منذ اللحظة الأولى من اليوم. الحل بسيط: تجنب استخدام الهاتف خلال أول 30 دقيقة بعد الاستيقاظ، واحرص على شرب الماء وفتح النوافذ لتستقبل ضوء الشمس الطبيعي. ثانياً، الجلوس لفترات طويلة دون حركة. الجلوس لساعات متواصلة يبطئ الدورة الدموية ويزيد من احتمالية الإصابة بأمراض القلب والجلطات. حتى وإن كنت تمارس الرياضة ساعة يومياً، فإن الجلوس ل8 ساعات متواصلة يعد خطراً حقيقياً. لذلك احرص على الوقوف والتحرك لدقيقتين على الأقل كل ساعة. ثالثاً، تناول الطعام أثناء الشعور بالغضب أو التوتر. عندما تكون متوتراً، يكون جسدك في حالة قتال أو هروب، وفي هذه الحالة يتوقف الجهاز الهضمي تقريباً عن العمل بكفاءة، والنتيجة انتفاخ، عسر هضم، وربما زيادة في الوزن. الحل: انتظر حتى تهدأ، خذ نفساً عميقاً، ثم تناول طعامك بهدوء. رابعاً، السهر أمام الشاشات قبل النوم. الضوء الأزرق المنبعث من الهواتف والأجهزة الذكية يمنع إفراز هرمون الميلاتونين المسؤول عن النوم، مما يؤدي إلى اضطرابات في النوم وشعور بالتعب في اليوم التالي. الحل: استخدم الوضع الليلي بعد غروب الشمس، وحاول الابتعاد عن الشاشات لمدة ساعة قبل النوم. خامساً، السعي إلى الكمال طوال الوقت. السعي المستمر إلى الكمال يجعل الإنسان دائم القلق، ويؤدي إلى جلد الذات عند حدوث أخطاء بسيطة. هذا يزيد من إفراز هرمون الكورتيزول المعروف بهرمون التوتر، مما يسبب إرهاقاً عقلياً ونفسياً مستمراً. تذكر، لا يوجد إنسان كامل، كن فقط أفضل نسخة من نفسك، دون أن تسعى للمثالية الزائفة. العادات الصغيرة تصنع الفرق الكبير في حياتنا. غير ما تستطيع تغييره، وستلاحظ الفرق في صحتك النفسية والجسدية. هل تمارس إحدى هذه العادات ال5؟ شاركنا في التعليقات، ولا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، لأن القادم سيكون أكثر فائدة وتشويقاً.